بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع تصحيح سلسلة تمارين التتبع الزمني لتحول كيميائي من مقرر الكيمياء السنة الثانية بكالوريا. وصلنا الآن للتمرين 7 من السلسلة. المعطيات ديال التمرين كتقول: نمزج عند اللحظة T تساوي 0 حجما V1 كتساوي 100 ملل من محلول إيثانوات الإيثيل. إيثانوات الإيثيل هي الصيغة ديالو هي CH3COO2H5. إذا هذا خداو منو حجم V1 كيساوي 100 ملل. التركيز المولي C1 كيساوي لنا 10 ملي مول لتر موان. وحجما V2 كيساوي V1 إذا من محلول هيدروكسيد الصوديوم. إذا Na بلس زائد HO موان محلول هيدروكسيد الصوديوم. خدا منو حجم V2 كيساوي V1 والتركيز ديالو التركيز المولي C2 كيساوي C1. فيحدث تفاعل كلي وبطيء نمدجه بالمعادلة التالية. المعادلة هي CH3COO2H5 زائد HO- كيعطينا CH3COO- زائد C2H5OH. أولا احسب التركيز المولي لأيونات الهيدروكسيد HO- في الخليط عند T يساوي 0. أولا حساب التركيز المولي البدئي ل HO- عند T يساوي 0. التركيز ديال HO- غنديرو هكا. التركيز HO- ها هو إنيسيال البدئي. اش كيساوي؟ إذا هو كمية المادة ديال HO- البدئية غادي العلاقة ديال التركيز على الحجم فين كيتواجد. إذا الخليط عندنا T كيساوي 0 مناش نكون من هاد الحلول بجوج. إذا شحال الحجم ديالو كامل؟ هو V1 زائد V2 اللي كيساوي لنا هنا V1 زائد V2 هذا الحجم الكلي. كمية المادة البدئية قد كنجيبها من المعطيات HO- كاينة هنا. شنو عطاونا على هاد المحلول؟ عطاونا التركيز ديالو شحال وعطاونا الحجم ديالو شحال خداو. إذا هو C2 في V2. إذا هنا كتجينا C2 شحال هي؟ هي C1 يعني هي 10 مليمول يعني 10 في 10 ناقص 3 في V2 هي هذه. إذا V2 كتساوي 1 يعني 100 ملل 100 في 10 ناقص 3. الحجم الكلي شحال هو؟ 100 زائد 100 هي 200. إذا 200 ملل يعني 200 في 10 ناقص 3. غنمشي هادي مع هادي غتمشي غتبقى هي 5 10 ناقص 3 مول لتر موان زائد. التركيز البدئي HO- في المحلول هو هذا. إذا هو كمية المادة ديالو على الحجم فاش كيتواجد. السؤال الثاني قال ناخذ عينات مختلفة حجمها V ونحدد عن طريق المعايرة تركيز أيونات الهيدروكسيد المتبقية في الخليط عند لحظات مختلفة. يعطي الجدول التالي نتائج القياس. بالنسبة لهذا الجدول غنقولو عندي هنايا عندنا A بالدقائق. عندنا هنايا تركيز HO- باش بالميلي مول لتر موان زان. وعندنا هنا تحت X على V حتى هي بالميلي مول لتر موان زان. بالنسبة للجدول عندكم 0 جوج 4 6 جوج 4 6 8 10 12 14 16. إذا التركيز HO- عندنا هنايا 3.7 عندنا هنا 2.7 عندنا هنا 1.9 عندنا هنا 1.5 1.25 1.1 1.0 و0.9. هنا عندنا فراغ راح حسبناه. إذا شحال عندنا 15 ناقص 3 مول هي 5 ملي مول بار لتر. إذا هنا راح حددناها 5 هذه
وهنا عندنا فراغ. هاد القيم هادي هذا مازال عاد خصنا نحددوه. اللي كيهمني الان شنو القصد التقنيه اللي باش غنتبعوا التحول، تبعوه بقياس التركيز ديال اش او موان. يعني في المعادله شكون النوع اللي تسلط عليه الاضواء؟ هو هذا النوع هذا اش او موان، هو اللي عندنا عليه معلومات. اذا هذاك هو اللي غيكون عندنا الكلمه المفتاح ولا الحل ديال التمارين غيكون عند هذا النوع هذا. إذا لقاك علم أن الحجم الكلي للخليط التفاعلي هو 200 مليلتر، أتمم جدول أعلاه. إذا باش نملئو الجدول هذا، إذا في عطاوها 200 مليلتر ولكن إكس ما عارفينهاش. أول حاجة شنو خصنا نديروها؟ خصنا نمشيو نلقاو العلاقة ما بين إكس والتركيز ديال أش أو موان. إذا نديرو جدول وصفي. إذا لتحديد العلاقة بين إكس وتركيز اش او موان ننشئ الجدول الوصفي. إذا شنو غنديرو هنايا الجدول الوصفي؟ كنا دابا اتفقنا على الهيئة ديالو 5 ديال السطور أفقيا، وما هادو نقسم هنا نقسم هنا. هنا معادلة تفاعل، هنا تقدم، هنا حالة تحول، هنا حالة بدئية، حالة وسطى وحالة نهائية. تقدم صفر إكس ماكس. هنا عندنا كميات المادة بالمول صافي. إذا هنا نقولو المعادلة ديال التفاعل الآن. إذا سي اش 3 سي او او سي 2 اش 5 زائد اش او موان كيعطينا سي اش 3 سي او او موان زائد سي 2 اش 5 او اش. إذا من بعد كنا كنقسمو مع الزائد، ها هي نقسم مع السهم جوج مرات، ها هي نقسم النواتج على المتفاعلات ونقسم مع هاد الزائد اللي بقات عندي. إذا كنا ولات عندو خانة خاصة به غنكتبو كمية المادة ديالو في الحالة اللي كتوافقها. إذا هنا غندير باش ما نطولش الرمز غنسميها هادي ان واحد كمية المادة البدئية لهذا، وغادي غنسميها ان جوج كمية المادة البدئية لهذا. هنا مازال ما عندي والو، صفر صفر. هنا هادو كيتناقصو، إذا ان واحد ناقص المعامل اكس، إذا هنا عندي ان جوج ناقص اكس، هنا غتكون اكس. نفس الصفر غيتعاود ان واحد ناقص اكس ماكس، ان جوج ناقص اكس ماكس، اكس ماكس. إذا قلنا شنو غادي عندنا غير العلاقة ما بين التقدم إكس والتركيز اش او موان. إذا أولا نحددو العلاقة بين كمية المادة اش او موان و إكس، يعني هي هادشي اللي في هاد الخانة. إذا من خلال الجدول الوصفي شنو عندنا؟ أن كمية المادة ديال اش او موان كتساوي لنا ان دو ناقص إكس. يعني إكس وقلنا أن ان دو، شنو هي ان دو؟ هي كمية المادة البدئية ديال اش او موان. فإن ان ديال اش او موان فواحد اللحظة تي، نسميها هنا عند اللحظة تي، كيساوي لنا كمية المادة ديالها البدئية ناقص إكس في داك اللحظة. إذا هنا أنا كنبحث على إكس، نجيب هاد إكس لهنا وغادي ندير ليه. إذا إكس عند الخط تي كيساوي لنا هو إن إي ديال أش أو موان ناقص إل ديال أش أو موان عند اللحظة تي. إذا حنا مبغيناش العلاقة ما بين كمية إكس وكمية المادة، بغينا العلاقة ما بين إكس والتركيز. إذا شنو العلاقة ديال ما بين كمية المادة أش أو موان والتركيز؟ غنجيو لهنا. إذا التركيز ديال النوع كيميائي هو كمية المادة على الحجم، يعني كمية المادة غتكون هي تركيز النوع في الحجم. إذا كتساوي لنا إن إي ديال أش أو موان، شنو هي؟ قلنا هي حنا حسبناها إن إي ديال أش أو موان هي هادي. إذا إن إي ديال أش أو موان شنو غتكون؟ إذا هي تركيز أش أو موان في الأول مضروب في في توتال ناقص كمية المادة لهذا غتكون هي تركيز أش أو موان عند اللحظة تي مضروب في في. إذا نعملو في توتال غتجينا هي
في توتال عامل ديال التركيز البدئي اش او موان ناقص تركيز اش او موان عند اللحظة تي. هذا هو اكس في كل لحظة، وبالتالي الآن غادي لقينا العلاقة ها هي. دابا حنا باغيين نوجدو من الخانات، هاد الخانات كيبدلو القيمة ديال اكس على في ديال الخليط، وبالتالي اكس دو تي على في اش كتساوي لنا. إذا هنا نوجدو حجم الخليط في، إذا غنختار الرمز منسميهش في توتال، نختار الرمز ديال اللي عطاوه هي هاديك كتساوي لنا هادشي في عامل ديال تركيز اش او موان بدئي ناقص تركيز اش او موان عند اللحظة تي كل على في. إذا غتختزل في مع الفي يبقى تركيز اش او موان بدئي ناقص تركيز اش او موان في داك اللحظة تي. إذا هذا هو اكس دو تي على في. إذا طبقنا هاد العلاقة هادي نقدرو نبداو الآن الجدول ديالنا. إذا في كل لحظة هاد المقدار هذا اكس على في كيساوي لنا كمية التركيز اللي كان عندي في الأول نقسم منو التركيز في داك اللحظة. إذا التركيز الأول هو 5، إذا هنا شنو غنديرو في الأول غتكون هي التركيز البدئي هي 5، والتركيز في اللحظة اللي كتساوي صفر هي 5. إذا هنا إكس كيساوي صفر. هنا غتجيني 5 ناقص 3.7 إذا هي 1.3. 5 ناقص 2.7 إذا هي 2.3. 5 ناقص 1.9 إذا هي 3.1. 5 ناقص 1.5 إذا هي 3.5. هنا غتكون 3.75. 5 ناقص هذه إذا هي 3.9. إذا هنا 4 وهنا غتكون 4.1. هنا كملنا الجدول. السؤال 3 الآن قالك مثل تطور التقدم الحجمي إكس على في بتلات الزمن تي. تمثيل السؤال 4. السؤال 3 تمثيل إكس على في بدلالة تي. الآن غادي نمشي نرسم المحاور ديالي. غادي نرسمو محاور. نتوما تستعملو المسطرة بطبيعة الحال، وتكون التدريجات غتكون مضبوطين والأفضل تاخدو ورق مليمتري. إذا هنا غنديرو إكس على في باش بالميليمول متر موازن، وهنا شنو غنديرو تي باش بالدقائق. وغنمشي نشوف إذا تي باين بأنها ماشي بجوج صفر حتى ل 16 نمشي مثلا بجوج. جوج 4 6 8 10 12 14 16 18. ها غنشوفو إكس على في باش ماشي من صفر حتى 4.1. إذا نقدرو نمشيو مثلا من 0.5. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. إذا نمشيو الآن نمثلو النقط. إذا النقطة صفر ها هي. النقطة الثانية تي كتساوي 2، إكس على في كتساوي 1.3. إذا 1.5 ها هي 1.3 ها هي. في اللحظة 2 هي هادي. هذه النقطة. إذا الآن الثالثة تي كتساوي 4 عندنا 2.3. إذا 2.3 هنايا 4 هي هنا. 6 عندنا 3.1. إذا 3.1 هنا ها هي 6. 8 عندنا 3.5. 8 ها هي 3.5 ها هي. 10 عندنا 3.75. 10 ها هي 3.75 تقريبا هنا. 12 عندنا 3.9. 12 3.9 تقريبا هنا. 14 عندنا 4. 16 عندنا 4.1 تقريبا هنا.
إذا الآن غادي نحاول نجمع هاد النقط هادي بالخط. هذا هو الشكل ديال المنحنى اللي حصلنا عليه، ونشوفو السؤال دابا شنو مطلوب منا. السؤال قالك أوجد زمن نصف التفاعل التأندمي وقيمة السرعة الحجمية للتفاعل عند تمامه. إذا نحددو زمن نصف التفاعل عند اللحظة، أوجد زمن نصف التفاعل التأندمي. إذا التحديد التأندمي، شنو هو التأندمي؟ التأندمي هو اللحظة فاش كيصبح التقدم إكس شحال كيساوي نص القيمة القصوية. حنا إكس ماكس حددنا ولا ما حددناش؟ إكس ماكس مازال ما حددناش، نحددو بعدا إكس ماكس شحال. عندنا هنايا نحددو بعدا القيمة ديال إكس ماكس، نمسح هنايا حتى التراكيز هادو نمسحهم الآن. هاد الجدول كنظن منحتاجوش. إذا شنو درنا؟ لنحدد ولا تحديد 4 تحديد تي أندومي و في عند اللحظة تي كتساوي تي أندومي، يعني السرعة الحجمية عند اللحظة تي كتساوي تي أندومي. إذا باش نحددو تي أندومي حنا خصنا نعرفو إكس ماكس. إذا نعلم أن تي أندومي هو اللحظة التي يصبح عندها إكس يساوي إكس ماكس لا إكس فينا على جوج بحال بحال، إكس ماكس على جوج. إذا لنحدد إكس ماكس، لنحدد أولا قيمة إكس ماكس. إذا نبداو الاحتمالات ديالنا. إذا كان هذا هو المحيط، إذا كان CH3 COO C2H5 هو المحيط، فإن هادشي مكتوب هنا في الخانة يساوي صفر، فإن N1 ناقص إكس ماكس 1 كتساوي صفر، يعني إكس ماكس 1 كتساوي لنا هاد N1 شنو هي؟ هي N0 ديال هاد، N0 ديال CH3 COO C2H5. باش كتساوي لنا حنا حسبناها هي كمية المادة البدئية اللي خداو في التركيز، إذا كتساوي لنا سي، إذا هذا CH3 إذا هي C1 في V1 C1 في V1. إذا C1 هي 100 ملي، هي 10 ملي مول، إذا 10 ناقص 3 في V1 هي 100 ملي لتر، يعني 100 في 10 ناقص 3. إذا جينا هي 1 10 ناقص 3 مول. هذه إكس ماكس 1. الآن غنشوفو إذا كان هاد اش أو هو المحيط. إذا كان اش أو هو المحيط فإن إكس ماكس جوج، فإن هادشي إن جوج ناقص إكس ماكس جوج كتساوي لنا صفر، يعني إكس ماكس جوج كتساوي لنا ان اي. شنو هي ان جوج؟ هي كمية المادة البدئية اش او موان، كتساوي لنا ان اي ديال اش او موان. إذا إكس ماكس جوج شنو غتساوي لنا؟ كمية المادة البدئية اش او موان هي سي واحد في واحد، غنلقاوها حتى هي واحد في 10 ناقص 3 مول، لأن نفس التركيز ونفس الحجم اللي خدام. إذا بما أن القيم متساويين، إذا قيمة إكس ماكس هي واحد في 10 ناقص 3 مول، ومنه عند تي تساوي تي أندومي يكون إكس ديال تي أندومي عند اللحظة تي أندومي شحال غيساوي لنا؟ النص د هذا، إذا هو واحد 10 ناقص 3 نقسمو على جوج، يعني 0.5 10 ناقص 3 مول. صافي. إذا الآن معندناش حنا، إذا إكس ها حنا حددناه، شنو بقانا الآن نديرو؟ نقسمو على في، ومنه إكس عند اللحظة تي أندومي مقسوم على في اش غيساوي لنا؟ هو 0.5 10 ناقص 3 على 200 ملي لتر، يعني 200 في 10 ناقص 3.
باش غتجي هنا إذا 0.5 على 200 إذا هي 0.25 10 أس ناقص جوج، يعني كتساوي لنا 2.5 10 أس ناقص 3 يعني ميليمول لتر موان 20، هي 2.5 10 أس ناقص 3 مول بار لتر، يعني هي 2.5 ميليمول بار لتر. إذا شنو غندير الآن؟ غنجيب هنا 2.5 ها هي، يعني هادي هي 2.5 ميليمول بار لتر، وغنمشي للنقطة المنحنية كتوافقها، وغندير الإسقاط هنا باش نشوفو التي شحال. إذا لقاو التي تقريبا كتساوي لنا شي 4. نتوما رسمتو جدول رسمتو المنحنى مضبوط، غتلقاو التي تقريبا هي 4.5. علاش؟ لأن هادي هي 5 هادي 6، إذا هنا كنمشيو بجوج، إذا هادي تقريبا هاد القيمة هادي 4.5. إذا من خلال المنحنى نجد تأندمي، ما هي القيمة هادي هنا؟ كنت غناخد 2.5 القيمة ديال إكس، هاد المقدار هذا عند التأندمي لقيناه هو هذا. إلا كنجي هنا كنشوف القيمة فين جات، كنشوف النقطة المنحنى اللي كتوافقها، الأصول ديال ديك النقطة هو التأندمي، إذا التأندمي غتساوي لنا 4.5 ملي. شنو السؤال اللي باقي؟ إذا الآن بقاك حدد تركيب الخليط عند اللحظة تي كتساوي لنا 2 تأندمي. هنا باش نحدد التركيب ديال الخليط كنحتاج للجدول الوصفي، كنحتاج لكمية المادة البديهية المتفاعلات، وكنحتاج للقيمة ديال التقدم إكس في ديك اللحظة اللي طالبين نحدد فيها التقدم. 3 الحوايج: الجدول الوصفي، كمية المادة البديهية ديال المتفاعلات، والتقدم في ديك اللحظة اللي طالبين نحسب فيها نعطي فيها حصيلة المادة ولا التركيب ديال المجموعة. إذا الجدول الوصفي هو عندنا، أنا غنجي نمسح هنا 5 تحديد حصيلة المادة عند تي كتساوي لنا 2 مرات تي أندومي. إذا التأندومي شحال هي؟ هي 4.5 سكوند. من خلال لدينا تي أندومي هي كتساوي 4.5 مينوت، ماشي سكوند، 4.5 مينوت، أي 2 تي أندومي كتساوي لنا 9 دقائق، 9 مينوت. إذا حنا عندنا جدول ولا عندنا منحنى اللي كيحدد لي إكس على في دلالة تي. إذا غنجيو هنا عند اللحظة 9 هنا، إذا هادي 10 ها 11، إذا حنا كنمثلو 9 8 ها 10، إذا ها 9 هي هادي، هي نديرها هادي، هادي 9. غنشوف النقطة المنحنى اللي كتوافقها ها هي، ومن بعد ندير الإسقاط هنا. إذا كتجي 3 3.5 3.6 تقريبا صافي. إذا عند اللحظة تي كتساوي لنا 9 ديال الدقائق، يعني 2 مرات تي أندومي، إكس على باش ما كيساوي القيمة اللي قلت هنا هي هادي 3.6. نشوف بالضبط واش هي. من هو هذا دار 2.5 تقريبا 2.5 ديال تأندومي. إذا 2 تأندومي كنلقاو 3.6 و 3.7 بحال هنايا. نتوما عندكم وراكم مليمترين غتلقاو هاد القيمة هادي هي هادي، إذا عند اللحظة 9 ها هي، النقطة المنحنى هي هادي، إذا الفصول هادي تقريبا 3.7. إذا من خلال المنحنى نجد إكس على في عند اللحظة تي كتساوي لنا 9 مينوت، كتساوي لنا شحال؟ هي 3.7 ملي مول لتر موازن، يعني إكس عند اللحظة تي تساوي لنا 9 ديال الدقائق، اش غتكون 3.7
10 أس ناقص 3 نضربوها في في اللي هو 200 10 أس ناقص 3. إذا إكس عند اللحظة تي تساوي لنا 9 ديال الدقائق. شنو غيساوي لنا؟ إذا هنا طلب لنا التركيب ولا التركيز؟ تركيب الخليط. إذا نحسبو هنايا 3.7 10 أس ناقص 3 إذا هنا 0.2 من 3.7 هي 7.4 7.4 جوج هنا تبقى في 10 أس ناقص 4 مول، يعني هي 0.74 في 10 أس ناقص 3 مول، هي 0.74 في 10 أس ناقص 3 مول. إذا الآن بقى لي غير نجي لهنا ونحسب كمية المادة. إذا N ديال هذا ومنه N ديال النوع الأول CH3 COO C2 H5 شنو غتساوي لنا؟ هي هادشي عندي كنحسب هاد السطورة هادي. إذا هذا هو كمية المادة البدئية. شحال هي N ديال هذا؟ بس إكس ماكس. إذا كمية المادة البدئية هي 1 في 10 أس ناقص 3 اللي كتساوي لنا 1 في 10 أس ناقص 3 ناقص قيمة التقدم في اللحظة تي كتساوي 9 مليون هي هادي ناقص 0.74 في 10 أس ناقص 3 إذا هو 0.26 ملي مول. بنفس الطريقة غادي نحسبو ان ديال او اش موان. إذا جينا هي ان جوج كمية المادة البدئية بحال هادي الناس هي 1 في 10 أس ناقص 3 نقص منها شحال؟ تقدم اكس اللي هو 0.74 في 10 أس ناقص 3 إذا هنا كيساوي لنا 0.26 ملي مول. كمية المادة لهذا شحال؟ هي اكس. إذا ان ديال CH3 COO موان كتساوي لنا كمية المادة لهذا ان جوجهم عندهم كمية المادة هي اكس كتساوي لنا ان ديال سي جوج اش 5 سي ولا او اش اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس و اكس لقيناه هو 0.74 في 10 أس ناقص 3 مول، يعني 0.74 ملي مول. من بعد قالك حدد تركيب الخليط حنا حددناه. السؤال ما ربعا ما كملناش عليه. قالك اوجد زمن التفاعل التأندمي حددناها. قالك وقيمة السرعة الحجمية للتفاعل عند تمامه. إذا التأندمي شحال لقيناها؟ لقيناها هي اللحظة شحال؟ 4.5 إذا هي اللحظة هادي. هذا هو التي أندومي. إذا النقطة الملحة اللي كتوقف التأندمي هي هادي. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نرسمو المماس هنا. نرسمو المماس في هاد اللحظة هادي ونحسبولو المعامل الموجه. للتحديد نجاوب هنا على تتمة السؤال 4. تتمة سؤال 4 تتمة بالضبط عندنا تحديد السرعة، قيمة السرعة الحجمية، تحديد قيمة في عند اللحظة تي كتساوي لنا تي أندومي. إذا نعلم أن نبداو بالعلاقة ديالنا، نعلم أن في اش كتساوي 1 على حجم الخليط في ديال إكس على ديال تي. هذه العلاقة العامة. واش عندكم المنحى ديال التقدم اكس؟ واش عندكم المنحى ديال اكس بهذا الزمن تي؟ لان هذا المقدار هذا كنجيبوه من المنحنى ديال هذا المقدار اللي داير له الاشتقاق دلالة الزمن تي. اذا هذا الاشتقاق الاكس. حنا واش عندنا المنحى ديال اكس؟ ما عندناش. عندنا المنحى ديال اكس على في. اذا خصنا نلقاو شي علاقه ديال في كتساوي شي حاجه مضروبه في تي على دي تي ديال في اكس ديال اكس على في. خصنا نلقاو الشقه ديال اكس على في. علاش؟ لان من هذا المنحنى نقدروا نحسبوا المعامل الموجه. هذه الشقه هذه غادي نحسبوا لها من خلال المعامل الموجه المنحنى ديال هذا اكس، هذا المقدار هذا
زائد الزمن تي. لهنا عندنا هذا المقدار خصنا نلقاو علاقة السرعة د فيها المشتقات هذا كامل. الأمر راه عندنا بسيط. لأن العلاقة تقريبا على هذيك، إذا عندنا شنو قلنا عليها هي ثابتة كتدخل وتخرج من المشتقة كيما بغات. إذا غتجينا هي دي على دي تي ديال إكس على إكس واحد على في هي إكس على في. إذا هي دي على دي تي ديال إكس على في. إذا هذا اش كيمثل هذا المقدار؟ إذا هذه السرعة د في أي لحظة صافي. إذا هذا المقدار هذا ملي غنجيبوه غنمشيو خصنا المنحنى ديال المشتقة. المقدار ديال المشتقة هذا هو إكس على زد داير الزمن تي. إذا هذا المنحنى هذا راه عندنا هو هذا. إذا بقينا الآن نمشيو لعند شرحنا طريقة العمل وانتم تطبقوها في ورق مليمتري. إذا لتحديد قيمة في غنحط تي اندومي نقوم بخط المماس للمنحنى. باش المنحنى إكس على في دلالة الزمن تي، يعني إكس على في دلالة تي عند شنو اللحظة؟ باغي حنا السرعة باغي نعرف اللحظة تي اندومي عند تي كتساوي تي اندومي. ثم نقوم بحساب قيمة المعامل الموجه. قلنا المعامل الموجه كناخدو جوج النقاط الأساسية ديالهم يكونوا واضحين من المنحنى ونحسبو المعامل الموجه بالطريقة اللي شفتوها في الثالثة إعداد. وحساب قيمة المعامل الموجه لهذا المماس والتي تساوي قيمتها، يعني قيمة المعامل الموجه التي تساوي قيمته المعامل الموجه المقدار د على د تي ديال من ديال في اكس ديال اكس على في. إذا داك المعامل الموجه كيساوي هادشي، وبما أن في كتساوي هاد المقدار هذا إذا راه حنا المقدار د في اكس على د تي، وبالتالي أي في الحالة هذه يساوي في ديال تي كتساوي تي اندومي. هذه العملية غديروها غتجيو لهنا غتشوفو تي اندومي تحدو النقطة المنحنى تصمو المماس تاخدو جوج النقط الأساسية ديالهم واضحين. إذا مثلا هذه النقطة الثانية تساوي هذه النقطة الأولى وديرو الأساسيات إكس هادي هاد المقدار هادي هاد الرقم ناقص هاد الرقم على الأفصول هادي ناقص الأفصول هادي، ومن بعد ما تحسبوها هادي كتكون كتساوي هاد المقدار المشتقة. هاد المعامل الموجي كيساوي هاد المشتقة هادي، وبالتالي مبقى لكم والو لأن السرعة كتساوي المشتقة هاد المشتقة هادي مباشرة. هاديك هي قيمة السرعة الحجمية في لحظة تي كتساوي تي اندومي.